فاش كتركب وانت جاي الكليه؟ كنركب في الطوبيس استاذ. ولا كان الصهد في الطوبيس اش كدير؟ غادي نحل الشرجم استاذ. حسب لي كمية الهواء اللي داخله في الطوبيس بسرعة 60 كم في الساعه. ما عرفتش استاذ. يكركر، بغيت نقول يكرر. يا ربي دوز الامتحان على خير وجه. والله انت مريض هذا الاستاذ، وانت الشيفور ديال الطوبيس ما عارف يجاوب على الجواب هذا. صافي كداز داكشي. واش بغيتي تنجح في الامتحان؟ وهي باغي ننجح. وياك تحل الشرجم. ملي كتجي الكلية فاش كتركب؟ كنجي مع صاحبي في الموطور، ولا ما كانش صاحبك كيجيب لي الوالد ولا باك كان خدام. على حساب الا كان عندي فلوس كنجي في طاكسي احمر، ولا كاش حازق عليا كنجي في طاكسي ابيض، ولا كانوا الطاكسيات دايرين اضراب، ولا كان بحال هكا راه كنصيد في الطوبيس. بغيت نقول لك كنجي في الطوبيس، ودابا عجبتيني. بغيت نقول لك ولا كان الصهد في الطوبيس اشنو غادي دير؟ كنحيد الجاكيطه استاذ. اللي الفريد كانت 50 درجه والصهد وانت في الطوبيس اش غادي دير؟ كنحل الصدفة ديال القميجه. اسيدي حليتي الصدفة وبقى فيك الصهد، اشنو غادي دير؟ كنحيد القميجه استاذ. ونقولوا اسيدي كاع كاين الصهد ديال جهنم، ومثلا حداك شي شرجم، اش غادي دير؟ استاذ راه واخا نعرف نحيد سروالي، او والله لا حليت داك الشرجم.